قبل أن نبدأ الفيديو أردت أن أشكركم على تفاعلكم الرائع في الفيديوهين السابقين، ونتمنى أن تستمروا في دعمنا أكثر فأكثر حتى نستمر في جلب كل ما هو حصري ومثير. ولا تنسوا أيضا الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات، وكذلك الضغط على زر الإعجاب. لنبدأ الفيديو. اخويا زكريا واه يا تنقول نخطيك يا وقلبي حتى كملتنا اخويا حمزه يا قلبي يا هلا سهيله يحكم على نفسك يكون عليها مقلد، لا تتبعها لا تدير على زعفة يا الحاصله في عدوك صدقها واحمد والراجل الافضل ما شغل الناس الصغار خاطر كان الشيخ عندنا القصبة خاطر الشيخ هذا الشهور الزياني يعطي الناس طموح راضي راضي عليك خاطر زاكي وهو مش معاك الله يحفظك. إذا أعجبك الفيديو اضغط على زر أعجبني واشترك في صفحاتنا على شبكات التواصل الاجتماعي، ولا تنسى الاشتراك في القناة ليصلك كل جديد.